بيدي عليها 3000 دولار. باحلامك بتطلش عليها 3000 دولار هاي. الكيت عملة ذهب شو بيسوى؟ هات افحص لك شو بيسوى. من اول نظرة عثمانية. 8. طبعا. هاي اصلي ها؟ ليش شوكولا؟ شوكولا بعينك. شو هاي الماكينة؟ تعال شوف. طلع. إشي إشي من الآخر. 1223 هجري، عملة عثمانية طبعا مش أثرية. قديمة. بأيامها بك الأجار والجيش التركي عندهم كان راتب الجندي البسيط هي هاي اللي هي 1.6 غرام، المفروض 1.5، 1.6، 1.7. اسمع، إذا هيك بيدي عليها 3000 دولار. بأحلامك بتطلش عليها 3000 دولار هاي. ليش؟ بتطلش عليها 3000 دولار هاي، مش إشي اللي هو نادر. أنا بقول تنزل عن الشجرة اللي طالع لي عليها وتخرف عدل. هاي حسب الوزن وحب زيادة. احنا ما بنشتري لا اثري ولا قديم، احنا بنشتري ذهب عادي. كل واحد اشترى من عندي اقل اشي الكيلو واحدة. انا لقيت 4 منها. طيب اذا انت لقيت 4 معناته بطل اشي نادر. شو سعره؟ 1.6 يعني بتوصلها 585 شيكل. شيكل؟ 580 شيكل؟ طبعا. لا اذا بتلاقي لك جرة ملاني زيهم. ان شاء الله ان شاء الله. فاهم؟ اما جاي هاي تبيعها بكل 3000 دولار.